نندد بخطوات المملكة السعودية العربية ضد جماعة التبليغ، فإن مؤسسها الشيخ محمد إلياس الكاندهلوي كان من تلامذة شيخ الهند مولانا محمود الحسن دیوبندی رئيس هيئة التدريس لدار العلوم سابقا. ولم تزل نشاطات كبار الجماعة المثمرة المخلصة تجدي الأمة نفعا كبيرا في الدين والعمل، وهي مستمرة في تحقيق أهدافها رغم الخلافات الجزئية، وأصبح نطاق عملها متسعا في سائر أنحاء العالم، فاتهام فكرها ومن ينتمي إليها بالبدعة والإشراك والإرهاب لا يمت إلى الحقيقة بشيء ولا صلة له بالواقع. فنحن نعبر عن قلق بالغ إزاء قرار المملكة، ونطالب المملكة بأن تراجع خطوتها وتجتنب مثل هذه الحملة ضد الجماعة. الشيخ أبو القاسم النعمانی، مدير الجامعة الإسلامية دار العلوم بدیوبند۔ اگر ہمارے ویڈیوز آپ کو پسند آ رہے ہو تو لائک، کمنٹ اور شیئر کریں، اور مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل دعوت میڈیا کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔